عصيته. اللهم صل على نبينا في الأولين، اللهم صل على نبينا في الآخرين، اللهم صل على نبينا في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ومن درك الشقاء، ومن سوء القضاء، ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين بقوتك يا عزيز يا كريم. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا ضالا من المسلمين إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته. اللهم ولا مريضا إلا هيأت له فرجا من عندك. اللهم ولا ميتا إلا رحمته. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر الكريم. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار يا عزيز يا كريم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا ودعاءنا وصدقاتنا وسائر أعمالنا. اللهم اغفر لوالدينا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لوالدينا كما ربونا صغارا. اللهم جازهم عنا خير الجزاء. اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره في طاعتك ومده بالصحة والعافية، ومن كان منهم ميتا فاغفر له وارحمه واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم ها رمضان قد انتهى، اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في صحة وعافية وأمن وأمان. اللهم اغفر لنا ما مضى وتجاوز عنا إنك أنت السميع العليم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وهمومنا، واجعله سببا لدخولنا إلى الجنة. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا.
عوراتنا واغفر زلاتنا وآمن روعاتنا واستر عوراتنا يا عظيم يا كريم. ليس لنا رب سواك فندعوه ولا إله غفور رحيم فنرجوه. اللهم يا قابل الشكوى ويا سامع النجوى ويا مجيب دعوة المضطرين، اللهم يا رحيم ارحمنا برحمة من رحماتك تغنينا بها عمن سواك. اللهم ارحمنا فوق الأرض وارحمنا اللهم تحت الأرض وارحمنا اللهم يوم السؤال والعرض. اللهم يمن كتبنا يوم النشر. اللهم يا عظيم قلت وقولك الحق ادعوني استجب لكم. فها نحن يا مولانا قد دعوناك كما امرتنا فاستجب لنا اللهم كما امرتنا ولا تخيب رجاءنا اللهم ولا تضيع تعبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد. الله